السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنقدم معكم الغديوه ديالي. غندير خضيره معمره بالكفته والروز. عندنا البطيطه ها هي مغسوله ومنقيه، خويتها من الوسط. فليفله حمراء هكا، كانت عندكم فليفله حمراء خضراء اللي كان، حتى هي غسلتها وخويتها. القريعه هكاك حتى هي الخضراء. عندنا واحد جوج بصيلات. المهم ها هي الخضيره. غندوز معكم دابا التعميره ديالها. غناخذوا الكفته. الكفتة درت فيها غير شوية الملحة وشوية الكمون وشوية الربيع، صافي باش تبنيها وصافي. كناخذوا الكفتة كنلوحوا فوق منها الروز. الروز راه مغسول باش يحيد منه داك النشا ديالو. وخدي غير الروز العادي، تاخديش هذاك الروز glacé ولا الاخر تيكون شوية عاصي في الطياب، خدي غير الروز العادي صافي. كناخذوا شوية الربيع، كناخذوا العطريه ديالنا. عندك شوية سكنجبير، شوية الابزار، شوية تحميره، هذا قزبر مطحون ومليحه، ورقة موسى نخليوها حتى الاخر صافي. كنديروا هاد العطريه هنا كاملة، شوية الثومه بودر. ها نتوما راني زبلتها مع راسي، درت الثومه بزاف، نتوما ديروها القياس، غير جيت نخويها وتخوات بزاف. المهم كنخلطوا هادشي هكا مزيان حتى كينسجموا المقادير ديالنا مع الكفتة ودخل هذاك الروز في الكفتة هكا. دلكيها مزيان حتى تنسجم شوية في الكفتة. كناخذوا هذا القلب ديال القرعة اللي حيدنا من هنا، ما نضيعوهش نرميوه، كناخذوه حتى هو كنديروه في التعميره. عندك هو وخيزوه محكوكه رقيقه هكا، هذه كتعطي البنه. والخضره كتستافدي منها حتى على صحتك. كتاخدي القلب ديال القرعة كما قلت لك وخيزوه. هاد البطاطا هادي حتى هي القلب ديال البطاطا اللي حيدنا من هنا، هذا تنخليوها حتى كنرميوها في الطاوه، ما تضيعش حتى حاجة، ما ترميها صافي. وكنخليوها عاوتاني كنرجعو ندلكوها مزيان هاد الكفتة حتى كتنسجم هاد الخضيره مع الكفتة وكيدخلوا. دابا حنا صايبنا هاد العمارة، كتجمعيها هكا صافي، كتخليها حداك هنا. كتاخدي جوج بصيلات وكتاخدها الطاوه حداك، كتقطعيها غير دواور هادي باش ما تحرقكش الخضرة اللي غتحطيه هكا، غير دويورات. صافي ملي كتسالي هاد البصيله كتاخدي sauce tomate. sauce tomate راني اصلا déjà بارطاجيتها معكم، هذيك الطوماط اللي درت معكم، الا نسيتوها رجعوا للفيديو القديم. كتاخديها كديريها فوق البصيله القياس، زيدي فيها غير شوية الماء عادي كاع بارد باش تطلق. صافي وكندوزو نعمرو. كناخدو بعدا هاد القلب ديال البطيطه هذا تا هو باش ما يضيعش، وكيختر لك المريقه تجي مدغمره ما تضيعيهاش صافي. وكندوزو نعمرو. كناخدو القريعه، كناخدو القريعه ديالنا هكا بهاد الطريقة، ها هي ساهله ماهله زربان خفن هكا. كديري هكا تتحطيها في الطاوه ديالك هكا واقفة كما كتشوفوا معايا البنات. دابا من بعد ما ساليت القرعة ديالي كندوز الفليفله، ها هي فليفله حتى هي كنعمرها بنفس الطريقة. حاولي تحطيها واقفة باش ما تشتتش وتخرج ليها العمارة ديالها، والشابو ديالها يكون ديالها نيت، ما تبدليش الشابو باش يجيها القياس هكا. هكا حتى كتساليهم كاملين. صافي، ها حنا سالينا الفليفلات ديالنا، عمرناهم، قاديناهم في الطاوه. غندوزو نعمرو البطاطا حتى هي. ناخذ بعدا ورقة موسى، نسيت ما درتهاش، ها هي ديريها لتحت باش تعطي البنه ديالها. صافي، والبطاطا حتى هي راه بنفس الطريقه، كتعمريها وكديريها الوسط باش كيبقى الفلفله والقريعه كيبقاو واقفين. صافي، كتعمريها هكا مزيان، هي كتحطيها غير هكا، كتشد لك الخضيره الاخرى باش تبقى هادي واقفه. حاولي ديري طاوه واسعة باش يبقى داكشي واقف ومقادين. الخضرة حطيها وزيريها، زيريها مع بعضياتها باش العمارة ما تخرجش، تبقى هكا واقفة وما تشتتلكش في الطاوه ويجي الديكور ما هواش. دابا البنات، من بعد ما عمرنا الخضرة ديالنا كاملة البطيطه، نتوما كما كتشوفوا كتزاحمي الطاوه باش ما تخرجلكش العمارة. ها انت كما كتشوفي على هذا الشكل، كتاخدي هذيك الصوص اللي بقات لك، كتزيدي فيها شوية الماء، غير شوية ماشي بزاف، كتحركيها كما كتشوفي. كناخذوا الماء الكافي اللي غادي يمرق لينا الطاوه فاش طيب، بحال هكا شي زليفه هكا. صافي، وكنخويوها الفوق، خويوها على هاد الخضيره مزيان هكا على هاد الطريقة. كناخذوا شوية القزبر ومعدنوس كما كتشوفي، كنديروهم من الفوق. صافي، وكنخليو الطاوه ديالنا كطيب على درجه حرارة مهيله، غير شوية باش طيب، باش الخضرة صافي من كتقيسيها، ولكن تسديها مزيان الطاوه، تكون الغطيوه ديالها رايمه عليها هكا، كتسديها مزيان باش كطيب الخضرة مزيان. صافي، وانتي راه عينك ميزان، كنتي كتشوفي فيها ملي كطيب، كتقيسي الخضرة كتلقيها طابت، صافي كطفي عليها. صافي هكا مني طيب الخضيره، حنا غنتلاقاو ان شاء الله من بعد ما طيب ونوريكم الطريقة باش كتقدم. احنا البنات من بعد ما طابت الغديوه ديالنا المتواضعة، ها كما كنقلت لكم، ها نتوما بقات الخضرة صاينه كيف ما رميناها، ها انت الفليفله كما درناها، البطيطه، القريعه بقات هي هذيك، كنرافقوها مع العصير ديالنا المعتاد اللي بالباربه والخيزو والحامض. ايوا بصحتكم وبراحتكم الغديوه المتواضعة ديال بنت الشاويه، وقولوا ما كتهلاش فيكم، دائما وصفات خفيفة ظريفة خفا زربا بنينه. ايوا بالصحة والراحة، نتلاقاو في فيديو جديد.